السلام عليكم ورحمة الله، متابعين ومشاهدين قناة أبو ريان. قبل البدء، فضلا وليس أمرا، الصلاة على الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا تنسوا الضغط على زر اللايك والمتابعة والاشتراك في القناة. الشرف في الجاهلية كان أكثر من مجرد سمة شخصية، بل كان تاجا تتزين به القبائل، ورمزا يعبر عن القوة والمكانة الاجتماعية. في قلب هذه المنظومة القبلية برزت قريش كقبيلة ذات نفوذ واسع وقيادة محكمة، حيث توزع الشرف بين بطونها الكبرى ليمثل تاجا يتوارثه رجالها جيلا بعد جيل. كيف كانت تلك العائلات تسيطر على مكة وتتحكم في شؤونها؟ ومن هم الرجال الذين حملوا على عاتقهم لواء الشرف قبل الإسلام؟ في هذا المقال نأخذكم في رحلة عبر تاريخ قريش، نستكشف فيها معاني الشرف وكيف وزع بين أبنائها ليشكل قوام المجتمع المكي في الجاهلية. الشرف في قريش في الجاهلية وتوزيعه بين 10 رهط. كان الشرف في الجاهلية يعرف بأنه مزيج من القيم والمبادئ التي تشمل الكرم والشجاعة والوفاء بالعهود وحفظ الكرامة العائلية. وكانت هذه القيم تعتبر بمثابة معيار لتحديد مكانة الشخص داخل المجتمع. في قريش كان الشرف يتعلق بالقدرة على الدفاع عن القبيلة، الكرم في الضيافة، والحفاظ على العهود والاتفاقيات. وكان الفرد الذي يتصف بهذه الصفات يعتبر من الأعيان ويتمتع بتقدير واحترام كبيرين. لم تكن هذه القيم شخصية فحسب، بل كانت قبائلية في جوهرها، بمعنى أن شرف الفرد كان ينعكس على قبيلته بأكملها، وبالتالي أي إهانة للفرد كانت تعتبر إهانة للقبيلة. من هذا المنطلق كانت قريش تولي اهتماما كبيرا لمكانة العائلات والأفراد داخل القبيلة، وكان الحفاظ على الشرف أمرا يتطلب الالتزام الدقيق بالقيم الاجتماعية والسياسية السائدة. توزيع الشرف بين 10 رهط من 10 أبطن. بحسب الروايات التاريخية تركز الشرف في قريش خلال الجاهلية في 10 رهط من 10 أبطن، حيث كان هؤلاء الرجال يمثلون قمة الهرم الاجتماعي في مكة. ومن بين هؤلاء الرهط العباس بن عبد المطلب بني هاشم. كان العباس شخصية بارزة من بني هاشم، وهي العائلة التي كان النبي محمد ينتمي إليها. كان العباس معروفا بمكانته الاجتماعية العالية وكرمه، كما لعب دورا مهما في إدارة شؤون الكعبة والتجارة في مكة. أبو سفيان بن حرب بني أمية. كان أبو سفيان زعيم بني أمية وأحد أكثر رجال قريش نفوذا. كان له دور بارز في المعارضة الإسلامية في بداية الدعوة قبل أن يسلم بعد فتح مكة. كان أبو سفيان يعتبر من أعمدة الزعامة القرشية، إذ كان يمثل القوة السياسية والعسكرية. عثمان بن طلحة بني أسد. كان عثمان بن طلحة من بني أسد الذين كانوا يتولون سدانة الكعبة. كانت هذه المهمة تمنحهم شرفا دينيا خاصا، لأنهم كانوا يحتفظون بمفاتيح الكعبة، وهو شرف كان يحظى بتقدير كبير من قبائل العرب. أبو بكر الصديق بني تيم. كان أبو بكر من وجهاء بني تيم، وكان معروفا بكرمه وأمانته. كان من أول من أسلم، وقد أسهم بدور كبير في نشر الدعوة الإسلامية وقيادة الأمة بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. خالد بن الوليد بني مخزوم. كان خالد بن الوليد من بني مخزوم الذين كانوا يتولون قيادة الجيش والدفاع عن مكة. اشتهر خالد بشجاعته ومهارته العسكرية، وكان له دور كبير في الحروب ضد المسلمين قبل أن يسلم، ليصبح لاحقا أحد أهم قادة الجيوش الإسلامية. عمر بن الخطاب بني عدي. عمر بن الخطاب كان من بني عدي، واشتهر بالشجاعة والعدالة والقوة. بعد إسلامه أصبح واحدا من أبرز قادة المسلمين وخليفة ثانيا بعد أبي بكر، حيث أسهم في توسع الدولة الإسلامية. صفوان بن أمية بني جمح. كان صفوان من بني جمح، وهي عائلة تجارية قوية في مكة. كان صفوان معارضا للإسلام في البداية، لكنه أسلم بعد فتح مكة، وشارك في عدد من الحملات العسكرية مع المسلمين. الشرف كان يلعب دورا أساسيا في تنظيم العلاقات بين القبائل، وكانت كل قبيلة تسعى للحفاظ على سمعتها ومكانتها بين القبائل الأخرى. كانت التحالفات والمعاهدات تعتمد بشكل كبير على مدى احترام القبيلة لشرفها وقدرتها على الوفاء بالتزاماتها. وفي هذا السياق كانت قريش تتمتع بمكانة عالية نتيجة للشرف الذي اكتسبته من مسؤولياتها الدينية والتجارية. على سبيل المثال، كان من أبرز مظاهر الشرف في قريش الكرم، حيث كان الرجل الكريم يعتبر رمزا للمروءة والشرف. وكان الكرم يستخدم كوسيلة لكسب ولاءات الأفراد والقبائل الأخرى.
وهو ما عزز من نفوذ قريش في الجزيرة العربية. إلى جانب الكرم والشجاعة، كان الوفاء بالعهود جزءاً لا يتجزأ من مفهوم الشرف. في الجاهلية كانت المعاهدات والاتفاقيات بين القبائل تعتمد على الثقة المتبادلة والالتزام بالعهود، وكان الشخص أو القبيلة التي تفي بعهودها تعتبر شريفة وموثوقة. بني أمية على سبيل المثال كانوا يحظون بمكانة عالية بسبب قدرتهم على إدارة التحالفات والحفاظ على سمعة قريش كقبيلة محترمة. التحول مع الإسلام، مع ظهور الإسلام، تغيرت معايير الشرف بشكل ملحوظ. لم يعد الشرف مرتبطاً بالقبيلة أو المكانة الاجتماعية فحسب، بل أصبحت التقوى والإيمان معيارين جديدين لتقييم الأفراد. ومع ذلك حافظت العديد من العائلات التي كانت تتمتع بالشرف في الجاهلية على مكانتها بعد الإسلام. مثلاً، أصبح أبو بكر الصديق خليفة للمسلمين، ولعب عمر بن الخطاب دوراً محورياً في قيادة الأمة. الشرف في قريش في الجاهلية كان جزءاً لا يتجزأ من الحياة القبلية، وكان يحدد مكانة الفرد والقبيلة داخل المجتمع. ومع أن الإسلام غير بعضاً من هذه المفاهيم، إلا أن الأفراد والعائلات التي كانت تتمتع بالشرف قبل الإسلام استمرت في لعب دور بارز في المجتمع الإسلامي. وبالتالي كان الشرف بمثابة معيار اجتماعي وسياسي واقتصادي يحدد العلاقات بين القبائل والأفراد، وظل له تأثير كبير حتى بعد التحولات التي جاء بها الإسلام.